خلاص رسميا الزمالك هيشارك في السوبر المصري اللي هو هيبقى 4 فرق اللي هيتلعب في الامارات بالحب. السوبر المصري اللي هو مكون من 4 فرق اللي هيتلعب في الامارات، ده الامارات اصلا واخده حقوقه 4 سنين من مصر، يعني هيتلعب 4 سنين في مصر. اولهم كان السنه اللي فاتت وكان بطلها النادي الاهلي، فلسه قدامه لحد 2027. احنا عرفنا خلاص ان الاهلي وبيراميدز خلاص هيشاركوا، فكده فرقتين فاضل فرقتين. الفرقه الثالثه هيبقى بطل كاس الرابطه اللي هو اللي هيكسب من سيراميكا كليوباترا وطلائع الجيش. انا قلت المعلومه ديت غلط امبارح لان كنت متوقع ان سيراميكا تقريبا هي اللي خدت كاس الرابطه، ولكن اصلا النهائي لسه ما اتلعبش بين سيراميكا كليوباترا وطلائع الجيش، فاللي هيكسب فيهم هو اللي هيروح. الفريق الرابع خلاص هم قالوا هنختاروا، واكدوا ان هو نادي الزمالك، يعني بنسبه كبيره هيكون نادي الزمالك. هو الزمالك راح بطريقه غير قانونيه، انا مش عارف هو رايح ليه اصلا، بس انا بالنسبه لي كاهلاوي لو هنتكلم كلمه حق، انا بالنسبه لي كاهلاوي انا احب ان الزمالك يبقى في بطوله زي الناس الزملكاويه اللي يقول لك ان البطوله ديت قيمتها هتعلى لما الزمالك هيبقى موجود. لا، كده كده اوريدي الاهلي موجود، والاهلي لوحده حمله، والاهلي لوحده معلي قيمه السوبر المصري طول ما هو موجود، ولكن الزمالك هيزود من قوتها، انت هيضيف شويه ليها، ولكن الاهلي لوحده هو ضايف اكتر اصلا من اي فريق، يعني من اي فريق على مستوى الوطن العربي كله، مش على الزمالك بس. ولكن تيجي تقول لي ايه معايير مشاركه ابو الانفاس، هقول لك لا، ده عشان فريق حساس فهم خلوه يشارك في البطوله. طبعا الاهلي واخد منه سوبر واخد منه كاس وهو دلوقتي في الدوري بره المنافسه، هم حبوا ان هم يدخلوه في بطوله جديده محليه عشان يحاول يستر بيها نفسه، بس ازاي والاهلي موجود اصلا؟ ولكن تيجي تسالني عن السبب الحقيقي، انا يعني تحس ان هو واحد من منظمين البطوله دول كان متجوز واحده من 100 عقبه، انت فاهمني؟ فالعلاقه بينهم يعني انت فاهمني في علاقه نسب تقريبا بين منظمي البطوله في الامارات وبين حد من 100 عقبه، اكيد في علاقه نسب، فاكيد هم عشان كده خلوا الزمالك تشارك، ما هو ما فيش سبب تاني غير، ولان الزمالك ما نافسش على اي بطوله محليه السنه دي وبسبب نفسيه ابو الانفاس فخلوه يشارك في السوبر علشان ما يبقاش مجروح الاحساس. في الاخر كده اقول لك على حاجه، البطولات اللي زي دي ما بتحلاش غير بالاهلي والزمالك، بس بالله عليك اي زملكاوي محترم او اي زملكاويه محترمه ما تنساش قبل كده ان انا شاركت في البطوله الافريقيه اما كنت ثالث دوري، وهم كانوا مختارين اصلا اللي هيشارك من الدور الاول في معايير وفي كل حاجه كانوا متفقين عليها اهو. ما تجيش تقول لي انت شاركت بطريقه غير قانونيه، انت دلوقتي بتشارك قدام عينك اهو بطريقه غير قانونيه. هل هلاقي بقى حد بيقول كلمه حق اللي انت مالكش حق انك تشارك وشاركت؟ لا طبعا مش هلاقي، ولكن في الاول وفي الاخر مبروك عليك المشاركه ومبروك عليها البطوله. سلام عليكم.